يرسم فوق الثرى صوت الحقيقة واختار طريق ويحيط النصر في كل المساكن. أنتم شعب الحياة، أنتم شعب الحياة. الشعب العراقي يقف موقفا مساندا إلى الشعب الفلسطيني ومدافعا عن الأمة العراقية، فنحن جاهزون. نقول للسيد القائد نحن جاهزون في كل الجاهزية لإصدار أي أوامر ومستعدين للقتال في فلسطين والدفاع عن غزة. حضرنا إلى هنا إلى بغداد الحبيبة سره نصرة للشعب المظلوم. كيف نغفو وفلسطين تنادي اقطعوا كف الجنان. أنتم شعب الهاشم والأمريكي الساند لهذه المخططات الخبيثة اللعينة. فكما قال سيد بن غالي ونفيس، خرجت الجماهير العراقية أمر سماحة القائد السيد مقتدى الصدر عزه الله بإقامة صلاة جمعة مليونية في ساحة التحرير، ساحة ومقاومة العدو الكيان الصهيوني الغاشم. شعب هو اختار طريقا يزرع الزيتون في كل المدائن ويحيط النصر في كل المساكن. أنتم شعب الحياة. جئنا هذا اليوم تلبية لنداء سماحة القائد السيد مقتدى الصدر عزه الله في نصرة إخوتنا في غزة المقاومين المجاهدين ضد إسرائيل الغاشمة والاحتلال بشكل عام. مبادرة من سماحة السيد القائد مقتدى الصدر، وهذا ليس بعيد عن سماحة السيد القائد مقتدى الصدر، فهو الراعي الأول. أسودا في الأزقة والشوارع وبرزوا سكينكم في كل طابع. إن شاء الله تعالى قاتل نحرر بيت الله المقدس نصرة وطال في عمر. في كل المساكن. أنتم شعب الحياة، أنتم شعب الحياة. لك منا يا فلسطين وألف تحية لكل. أنتم شعب أبات، أنتم شعب الحياة.